طلبتي الأعزاء، المشاهدين الكرام، مرحبا بكم في الحلقة الثالثة المخصصة لمجزوءة الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية. في الحصة السابقة اتفقنا حول الطريقة التي سنعتمدها في عرض الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية والتعريف بها، وقلنا في ذلك أننا سنعتمد مقاربة تاريخية، يعني سيرورة تشكل التعريف، يعني هذا التعريف هذا عنده تاريخ، والمعيار الذي سنحتكم إليه ليس هو عرض المذاهب أو عرض النظريات، وإنما عرض طرق التفكير، طرق المعالجة، أي عرض المنهجيات، لي ديمارش، على اعتبار أن كل عصر وكل حقبة شهدت واحد الهيمنة، واحد السيادة ديال منهجية معينة، طريقة في معالجة المشاكل المطروحة، وهذا ما نسميه الباراديغم. يعني الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية شهدت أول باراديغم اللي ذكرناه في الحصة السابقة هو الباراديغم التطوري، أي الاتجاه التطوري أو النزعة التطورية في القرن التاسع عشر. وأنا ألح على طلبتي الذين يرغبون في متابعة دراستهم العليا في الأنثروبولوجيا أو في السوسيولوجيا أن يضعوا في اعتبارهم أهمية معرفة القرن التاسع عشر. خصهم يقراو القرن التاسع عشر ويفهموا ما هي الرهانات المعرفية والرهانات الأيديولوجية والرهانات التاريخية التي كانت حاضرة بثقلها في القرن التاسع عشر، فهي محددة لفهم لا ديسيبلين، التخصص والعلم الذي يدرسونه اللي هو العلوم الاجتماعية بصفة عامة. القرن التاسع عشر قرن انفصالات وقرن قطائع مهمة جدا حدثت، من خلالها يمكننا أن نعرف العلوم الاجتماعية والثقافية. إذن الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية يمكننا تعريفها تعريفا مقتضبا موجزا مستقلا عن مشاكل التاريخ، ولكن لن يفيدنا في شيء. أنثروبوس لوغوس دراسة الإنسان، علم الإنسان. سوسيوس لوغوس علم المجتمع. دراسة الظواهر الاجتماعية، دراسة الوقائع الاجتماعية، تعريفات مقتضبة. أنا في نظري لن نعرف عمقها وأهميتها وقيمتها المعرفية إلا إذا استحضرنا السياق التاريخي لإعلان هذا النوع من المقولات وهذا النوع من التعريفات. يجب أن نعود إلى السياق التاريخي لتشكل هذه التعريفات حتى نفهم عمقها ونفهم الخلفية التي تنطوي عليها. لذلك اخترنا أن نعرف بالباراديغم الأول، وهو الباراديغم التطوري، وحتى نعرفه حق المعرفة ونعرف ما معنى نشأة الأنثروبولوجيا، لأن هذا الباراديغم هو الذي احتضن إشكالية النشأة وإشكالية الميلاد. ولكن في هذا أريد أن أنبهكم إلى مسألة اللغة اللي كنستعملوا. في بعض الأحيان تطغى علينا التمثلات وتؤثر علينا في فهم بعض ما نرغب في فهمه. يعني هذه الاستعارة ديال الميلاد، الولادة، يعني ننتظر انطلاقا من تمثل الولادة أن نحدد دفعة واحدة وفي لحظة واحدة ميلاد الأنثروبولوجيا كما يولد الطفل. لا، لكي نتحدث عن نشأة وميلاد الأنثروبولوجيا نتحدث عن سياق زمني طويل نسبيا، يعني حدثت فيه تباعدات وحدثت فيه انسلاخات على مدى زمني يعني ملحوظ. لذلك نشأة الأنثروبولوجيا هي ما وقع داخل هذا الزمن من تباعدات وقطائع سمحت لنا بتعريف موضوع الأنثروبولوجيا باستقلال عن بعض العلوم المجاورة
لها. وحوار الأنثروبولوجيين مع هذه العلوم المجاورة مهم جدا لفهم الرهانات التي كانت تحظو الأنثروبولوجيين الأول في استقلالهم عن هذه العلوم المجاورة. très intéressant بالنسبة لي تعريف الأنثروبولوجيا داخل هذا السجال. والسوسيولوجيا كذلك، جميع بالنسبة لي جميع التخصصات والعلوم تحتاج لهذا النوع من السجال حتى تفهم موقعها وحتى تفهم يعني موضوعها بدقة. ما هو سياق ظهور باراديغم الأنثروبولوجيا الثقافية في إطار النزعة التطورية؟ أولا القرن التاسع عشر يمكن لنا أن ندرس أو نعرف الأنثروبولوجيا الثقافية انطلاقا من انسلاخها عن الفلسفة. صحيح، انسلاخها عن السوسيولوجيا، المقاربة السوسيولوجيا نفسها. ولكن في نظري أنا أعتبر بأن سجالا بينها وبين علم سبقها وكان مجاورا لها وبل يتقاسم معها الموضوع، هذا مهم جدا نرصد الانسلاخ ديال الأنثروبولوجيا الثقافية عنه حتى نعرفها تعريفا دقيقا. ما هو هذا العلم؟ هو الأنثروبولوجيا الفيزيائية، الأنثروبولوجيا فيزيك أو الأنثروبولوجيا الطبيعية، يعني سيادة نظرة ناتشوراليست طبيعانية إن صح التعبير، يعني تعبر عن النزعة لتفسير أحوال الثقافة انطلاقا من الطبيعة البشرية. فالأنثروبولوجيا الطبيعية أو الأنثروبولوجيا الفيزيائية مهم جدا نرصد حدودها وطروحاتها، ما ساد فيها من قواعد اشتغال ومفاهيم حتى نفهم ما معنى الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية انطلاقا من انسلاخها عن الأطروحات الأساسية للأنثروبولوجيا الطبيعية أو الأنثروبولوجيا الفيزيائية. في القرن التاسع عشر وبالتحديد 1865 كلود بيرنار فيزيولوجي فرنسي مهم جدا، رجل عظيم من الناحية يعني من ناحية إسهامه في علوم الإحياء وإسهامه في الإبستيمولوجيا العلم عموما. هذا الرجل مهم جدا، وأنا أنصح طلبتي بقراءة كتاب Introduction à la médecine expérimentale، فهو جعل من علوم الإحياء علوما تجريبية. وفي إطار هذا السياق، في سياق إدخال مناهج العلوم التجريبية لمقاربة عالم الحياة، ذهب بول بروكا. هذا بول بروكا مهم جدا. بول بروكا معروف في التاريخ ومشهور بليغ بروكا. ليغ بروكا هي باحة بروكا، هي الباحة هنايا موجودة شوية ملي كتدخل للدماغ كتلقاه هنايا في هاد لابارتي فرونتال ديال الدماغ، كتلقى واحد الباحة هي المسؤولة عن النطق أو عن ملكة لا فاكولتي دو لا بارول عند الإنسان. هو اللي اكتشفها انطلاقا من تجارب حول أشخاص مرضى باضطرابات في هذه الملكة ديال اللغة، حتى الناس اللي فقدوا الكلام نهائيا. ففي دراسته لهذه الأشخاص استطاع بطريقة تجريبية أن يعين الباحة المسؤولة عن النطق لدى الإنسان في الدماغ، فعرف بهذه الباحة وسميت هذه الباحة باسمه ليغ بروكا. هذا بروكا مهم جدا، كان كيعني ليه إخضاع الحياة للإكسبيرمونتاسيون، كانت تعني بالنسبة إليه تصنيف الأعراق لغاس. هي لاغاس هي أداة نظرية تسمح بوضع مجموعة بشرية معينة في خانة واحدة، لا كلاسيفيكاسيون ديال لي جروب هيومان، المجموعات البشرية تصنيفها انطلاقا من خصائص بسيكوزوماتيك، سافو خصائص فيها بسيشي يعني النفسية الإنسان أو الحالات غير المادية،
والجسم ديال الانسان اللي هو زوما باليونانيه تعني الجسد. اذا اقتران خصائص ذهنيه، خصائص نفسيه بخصائص جسديه، كان هو العلامه او الكاركترستيك الخاصيه المميزه لمجموعه بشريه معينه، فوضع تصنيفات على هذا الاساس، متجاوزا بذلك نقاش كان في العصر ديالو حول ما بين لي بوليجينيست لي مونوجينيست، يعني الناس اللي كيعتبروا الاصل ديال البشر واحد لي مونوجينيست، والناس اللي كيعتبروا الاصل ديال هاد الاختلافات والتنوعات ديال البشر متعدد لي بوليجينيست. هذا النقاش هو خرج منه وقال لهم هذا نقاش لا يمكننا من ادخال العلوم التجريبيه لدراسه اشكال الحياه البشريه. ما يساعدنا على ذلك هو واحد المفهوم اللي هو لاغاس، واللي من خلاله كنلقاو بثبات وباضطراد كنلقاو واحد الجماعه بشريه تتقاسم خصائص نفسيه وخصائص جسديه باقتران فيما بينهما، يشكلان او يعرفان هذه المجموعه البشريه كعرق، كوم اون غاس. وهذا سمح له بانه يصنف لي غاس ويرتبهم على حسب هذه الخصائص النفسيه والجسديه. وهذا مكنه من قول بأن مثلا الإنسان الأوروبي هو أذكى من الإنسان الإفريقي من الإنسان الآسيوي، يعني وضع هذا الإنسان الأسترالي، يعني وضع هذا التراتبية العرقية التي كانت بالمناسبة سندا علميا وجدت فيه بعض الطروحات والحركات الاستعمارية والعنصرية، وجدت فيه سندا علميا لمهامها الاستعمارية. وبالتحديد عندما قال بروكا بأن هذه التصنيفات العرقية هي تصنيفات تبين مدى استعداد كل عرق لاستقبال الحضارة، لا سيفيليزاسيون. لذلك هذه الفكرة كانت مهمة جدا، لأن هي علاش اشتغلت الحركة الاستعمارية والحركات العنصرية في تسويغ المهام الاستعمارية ديالها انطلاقا من قاعدة لا سيفيليزاسيون، يعني تحضير الشعوب المتوحشة والبدائية. لذلك انسلاخ الأنثروبولوجيا الثقافية على هذا المناخ انسلاخها كان صعبا وتطلب زمنا طويلا، لأن المعركة لم تكن فقط على الجبهة العلمية بل كانت على الجبهة السياسية كذلك. أطروحات استعمارية وسياسية استندت إلى بعض المقدمات العلمية في تسويغ رسائلها السياسية والاجتماعية التحضيرية. وبهذا كان صعب أننا نفصل القضايا الثقافية وتولي مستقلة عن القضايا الطبيعية. ربما نقد نبالغ ونقول بأن هذه الرحلة الطويلة ديال الاستقلال الأنثروبولوجيا الثقافية، أي بموضوعها مستقلا عن أحوال الطبيعة البشرية، هذا الاستقلال مرفوع واحد الزمن طويل، قرنين من الزمن، من القرن 18 والأطروحات الطبيعانية ناتوراليست سايدة في الأنثروبولوجي حتى الثلاثينات ديال القرن العشرين. وربما اكتمل هذا الانفصال، نعم تحقق بشكل تدريجي واكتمل بالنسبة لي في نظري على يد كلود ليفي ستروس، الذي مع أعماله بات هذا الانفصال ما بين الطبيعة والثقافة وقدرة العلوم على تناول الثقافة باستقلال عن أحوال الطبيعة البشرية. هذه الفكرة المؤسسة للأنثروبولوجيا الثقافية اكتملت ونضجت مع كلود ليفي ستروس. قبله سير جيمس فريزر، لوسيان ليفي برول، بول ريفي، هادو كاملين كانت عندهم الفكرة، ولكن الفكرة مقترنة ببعض خصائص الاشتغال ديال الانثروبولوجي فيزيك. إذن المسيرة كانت طويلة، وسنعمل على استحضار كيف أثرت قوانين التطور وكيف أثرت قواعد اشتغال الأنثروبولوجيين الفيزيائيين على الأنثروبولوجيين الثقافيين. وهذا التأثر هو الذي سيمكننا من تعريف الأنثروبولوجيا الثقافية. وهذا الانسلاخ عن قواعد اشتغال الطبيعيين وعن فكرتهم الأساسية اللي مبنية على لا ناتوراليزاسيون دو سكي كولتوريل
يعني تحويل اختلافات الثقافية والتباينات الثقافية إلى تباينات طبيعية. هذه الفكرة المؤسسة للأنثروبولوجيا الفيزيائية. الأنثروبولوجيا الثقافية لا تعرف إلا انطلاقا من ابتعادها عن هذه الفكرة، ووضع الثقافة والاجتماع كمفاهيم مستقلة عن الطبيعة، لها قواعد اشتغالها ولها خلفيتها المعرفية والإبستمولوجية. في الحلقة القادمة سوف نستمر في عرض الأطروحات والمناهج والمنهجية التي استعملها الأنثروبولوجيين الثقافيين. دمتم بخير وإلى اللقاء.